كمل. مسؤول كويس مسؤول كويس. ها؟ Sono resti? Ne mi No, no, ma ancora. كمل. اگه بزرگارین بنویسیم نه خطی هست یای إلا المصلين هم على صلاتهم دائمون برغام تعال نواف بسم الله عدي بالسرعة الحمد لله يا رب بسم الله ولا يجوز والله تدريب خطأ هيك بس الرد قلم مسطوط ما يجوز لازم وضوء لازم وضوء ما يصير عيني لازم وضوء. الو الله الأرض ولا المعجزة أرضا تعال وانا سعيد حق يصورني راني معاك تعال تصور احمد انا معاه صار لي فتره ما شوف داز احمد محسن جاتك صوره حبيبي ما اوصيك اخوي مو هيك اي هيك انا بطل انا هاي تذكر على الفيديو اي حط ايش فيه ربط لي والوالدين ودخله بيتي يا معي هاي الوالد هاي شلون جيب من قدامنا صير من قدامنا احمد اديني مجالس انا قاعد اكتبها عجبتنا ولا شجعك رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا من قدامنا حمود اللهم صل على محمد أحمد من قدامنا أخوي من قدامنا صور حبيبي العزيز تعال لي من قدام صورني عيني والله يكون ما أدري ورا خط النصف جميل جدا وسهل هذا قواعد صعب الثلث ترى تعبني ما جاي مش مزعج ابدي سعيد قلبك ركز شويه مصروف حسن حسن الملك
وأنا سمعنا الهدى. والله بقيت لكم صور الا فنانه. فاضل احمد ولا لا؟ صورة ايه؟ حسن متوضي؟ ترى بيجوز والله بعد يومنا في القضية. دكتور ما بالمرة. इराक में मर्द और ख़वातीन हाथों से कुरान मजीद पढ़ते हैं।